هذه هي الحلوة اللي راح ديروا بها حاله هاد الايامات، تناسب القهيوه تاع المساء او الصباح. تبعوا معايا الطريقة. حطيت زوج حبيبات تاع البيض، نص كاس سكر، ملعقة صغيرة la vanille، زوج ملاعق مارغرين ما يعدي 125 غرام. نخبطهم مليح تينسجموا، نزيد نص كاس تاع الزيت نضيفو تدريجيا. هنا نخلط مليح تنحصل هذا القوام كيما المايونيز. زيد زوج كيسان فرينه مع كيس خميره كيميائية، نخلط مليح. هنا نزيد الكاس الثالث والكاس الرابع، خديت منه غير هاد الكمية، شوفوا ربع كاس تقريبا، حتى نتحصل على هاد العجينة تكون طرية بزاف هكا كيما راكم تشوفوا، لانه الزيت راح تزيد تتشرب. هنا نحكم الميزان، ندير 25 غرام في الحبة. هنا عندي هاد ال fourrage fraise ولا تاع التوت، التوت احسن. هنا نغلق مليح، ندخلها الطيب على 180 درجه، نحمرها من تحت وشوية من فوق كما راكم تشوفوا الحلوة. هنا حكمت مزهر مع ذوق التوت، واللي عندها fraise دير fraise، والسكر. نغطس الحبة تاعي، نزيد نرمدها في السكر ونحطها تنشف لي. هنا ها هي الحلوة تاعي بعد ما وجدت لي، راح نقسم معاكم حبه جات تذوب ذوبان. ننصحكم تجربوها لانه راح تعاودوها كل مرة تخلص لكم، تذوب في الفم ذوبان، والبنه واش نحكي لكم بزاف بنينه. هنا نقول لكم تبقاو على خير في وصفه جديدة. سلام.